المواهب الشابة بالعالم العربي بيواكبوا التكنولوجيا، وكتار منهم استعملوا مواقع التواصل الاجتماعي لينشروا موهبتهم تماما مثل عبد الرحيم. هل رح ينجح الليلة بالتميز على الشاشة الصغيرة؟ بأي عمر بلشت تغني؟ أنا من 6 سنين، بس وقت كنت أحكي كلمتين كان عمري 7 أشهر. كنت تغني؟ أنت عمرك 7 أشهر؟ إيه، كنت أغني كلمتين بعيد بعيد. نحن نغني مقطع كرتون، فوقت نصل لمقطع بعيد بعيد فنخليه هو يقولها لحاله. كنت بالمدرسة عم غني، اجوا صوروني وانتشرت على كل المواقع. خد تقريبا من فوق 1.5 اعجاب. شو؟ على مستوى 1.5 اعجاب، وانتشر بشكل واسع. يعني انت عندك معجبين هلا بكافة ايه عندي العالم؟ بتفوت وبتشوف شو بيكتبوا لك انا ما بفوت، بس ابي بيقول لي. يعني البابا مراقب مواقع التواصل الاجتماعي. واتصلوا في اكثر من مخرج ومخرجه، سوى فيلم قصير. يعني بتغني؟ بمثل. حلمي يصير مطرب مثل وديع الصافي او اديب الدايخ وصباح فخري وهدول العمالقة بالطرب. دير بالك وخليك قبضاي وترفع الراس. ايه ماما خليك قوي، ايه قوي. ها احنا كثير متحمس لاطلع على المسرح، و The Voice Kids اكبر شيء بعمله بحياتي. رفقاتي اول ما عرفوا انه رايح على The Voice Kids قالوا صاروا يقولوا لي نيالا. طب يلا لعبني، هتلعبني ايه؟ بوم بوم تك تك. بوم بوم تك تك. طب يلا. بوم بوم تك. الله. بوم تك. ايوه. بوم تك بوم بوم تك تك. حلو حلو، انا شاطر برضه شوية يعني. صح؟ خايف؟ انا؟ من مين؟ نورت يا معلم، جا دورك على المسرح. هتمشي كده من غير ما تسلم عليا ولا اي حاجة؟ لا سلام بقى ده كده. يلا. برافو عليك. بسم الله عليك. 1 2 3 4. يا محلى الفسحة يا عيني على راسي والقمر نور عيني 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 على موج البحر. شو بدي اعمل انا؟ يا شغلة بالي قلبي تعالي على طول العمر والقمر نور عيني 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 على موج البحر على موج انت معي اكيد هيك؟ لا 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 مش معقول. ما تضحك عليك، ما تضحك عليك، لا يغرك. لا لا قلت له انت معي اكيد، قال لي هلا بنشوف. okay، اذا ما رح تكون معي انا بدي سنكفك سينجو. عرف مش الحال. شو اسمك؟ عبد الرحيم. عبد الرحيم، قد ايه عمرك؟ 10 سنين. 10 سنين؟ يا حبيبي ما شاء الله. من وين يا عبد الرحمن؟ من سوريا. انا رح ضل واقفة هون لاخده معي. شوف كيف عم يكمش لي ايدي انا ما يعني صوتك حلو كثير، ووقفتك على المسرح لما تغني وتغني هاي الاغنية الصعبة، يعني كانك جالس تنتظر حبيبتك على شط البحر، ما احلاك. انت over قلبي. انا حبيتك والله، يعني لو اخترتني يعني مش عارف هعمل ايه، يعني هكون شاكر جدا انا لحضرتك. برمت اول وحده على فكرة عبد الرحيم. انا برمت اول وحده على فكرة. ما بس اول وحده انا برمت. لا لا، انا قبلها، انا قبلها. لا انا قبلك. لا لما تتفرج على ال TV هتلاقيه. انا قبل. شفت ما فهمناش حاجة، احنا الاثنين. انت اختار براحتك انتوا حبيبي. الاثنين سوا، بس انا بدي اختار كاظم ساهر، استاذ كاظم ساهر. تامر وباستراتيجيته الهادية ما قدر يقنع عبد الرحيم، ونانسي رغم كل محاولاتها ما قدرت تأثر عليه. عبد الرحيم كان مصر على كاظم كمدرب له. لفيت الكرسي وشفت شخصيته على المسرح كيف واقف ويغني، واغنيه ما لها سهلة، يعني اغنية مطربين هذه، مثل هاي الاصوات انا اتبارى فيها. شو هاي؟ وهالشكل يغني. انا قنعتك تبرم له، صرت اقول لك يلا وكاظم. حرام عليك انت حاسدتني، يعني حاسدتني. ايه ايه انا لا، انا عيني فيها ده رح اشتكي. اي والله مرة ثانية حسمع كلامك دائما. كاظم بيحكي كلمة بس، تا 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 تا، بنقوا كاظم. ليه؟ لا بس انه كيف بنقيك لإلك مش لإلي؟ كيف هيك؟ بعده ما متعلم على الجمال، بعده ما كبر، خليه يكبر، بس يكبر يندم. انت قبرني. مبروك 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 مبروك.